Dessert اليوم كريمة التمر من غير سكر، حاجة مختلفة على العادة، سهلة، مكوناتها موجودة في كل دار وتجي ياسر ياسر بنينة. تقدموها وهي سخونة وإلا باردة تعمل الكيف. وتوا نخليكم تتبعوا الفيديو. خديت 200 جرام تمر، نحيت لهم النواة متاعهم، يجونا 20 كعبه، وباش نحط ننفخهم في 100 مليلتر حليب يكون سخون على الاخر، نخليه ربع ساعة يتنفخ في الحليب باش يطرى ونجمو نرحوه. من بعد نتعدى نرحيه بال mixeur plongeant مليح، ونصب الخليط في كاسرونه ونصب عليه 400 مليلتر حليب يكون عادي ماهوش سخون. 3 مغارف كبار نشا، في بالي صورتهم يا اخي ما تصوروش. تحطوا 3 مغارف نشا كبار، مغرفه كاكاو والا تعوضوها ب chocolat noir تحطوها في الاخر. نخلطهم على البارد باش يتحل النشا والكاكاو، ونطيبهم على نار متوسطه، ديما نحرك باش ما يلصقش التمر في الكاسرونه. نطيبوها كيما الكريمة العادية لين تبقبق، نصبوها directement في الكيسان. تنجموا تقدموها وهي سخونة والا تخلوها تبرد، والزينة تبقى حسب الرغبة نتاعكم واللي موجود عندكم في الدار. زينتها بالفستق وكعبات تمر، وهكا يكون ال dessert نتاعنا حضر وشهيه طيبة.